بسم الله ما شاء الله تبارك الله. الموتور على فكره فينش عالي، بصوا بيتعلق من هنا، ممكن مثلا يتعلق في اي حاجه، في الجرده اللي انت بتحط فيه الطعم او اي حاجه. وهنا ادي كده روح واحده وروحين، بيبقى فيه جنبه روح تاني. طيب يعني حاجه اللهم بارك والله، حاجه محترمه جدا. سعر الروح الواحده 350 جنيه، وسعر الاثنين روح 400 جنيه. للتواصل والحجز 0122 782 2848. كلمونا على الواتساب لان الشبكه ضعيفه. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.